ده هو التوقيع، يا إلهي فعلا عجيب. السلام عليكم من المدارس الداخلية في الهند عشان تدرس أصول اليوجا والطاقة والمديتيشن، التأمل والوعي، ومن ثم تنشر هذه الأمور في العالم الإسلامي من ريشيكيش عاصمة اليوجا في العالم، من داخل أوشو أشرم في الهند، من التأمل الصامت في الغابات عشان تحصل على الاستنارة عشان تصبح بوذا صغير، من قلب الهند إلى نو مور يوجا. أوقفوا اليوجا. اليوجا ليست لعبة بريئة، ممارسات وتطبيقات العلاج بالطاقة والأكسس بارز والميديتيشن والعلاج بالريكي وقانون الجذب، كل هذه الممارسات مستمدة من وثنيات شرق آسيا، كلها قرابين تقدم للشياطين والشياطين هتخدمك. معنا أستاذة هوليستيك العائدة من عاصمة اليوجا، العائدة من مدارس العلاج بالطاقة، العائدة بشهادة بتوقيع الشيطان. أستاذة هوليستيك، في البداية نريد أن نعرف كيف دخلت لهذا الموضوع، ثم كيف اكتشفتي إنها ما هياش رياضة ولا تظبيط مجال طاقي ولا استشفاء بطاقة حيوية كما يتم الضحك علينا في العالم الإسلامي من دعاة العلاج بالطاقة، وإنما هي وثنية كاملة ليس فيها مكان لرب قيوم ولا تشريع من نبي معصوم. وما يحصل من محاولات لأسلمة هذه الوثنيات هو كذب على الإسلام وكذب على هذه الوثنيات، ولا يخفى للأسف انجذاب كثير من الناس مؤخرا لكل هذه الأمور، اليوجا والميديتيشن وقانون الجذب والماكروبيوتيك، وبالتخيل تحصل على ما تريد. انت بس ركز فيما تريد والكون سيتحرك ليحقق لك ما تريد. إلحاد ووثنية كاملة واتخاذ لأنداد مع الله عز وجل، ند الكون وند الطاقة الحيوية، فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. أستاذة هوليستيك، كيف جذبك هذا الموضوع؟ جذبني بقوة مثل ما جذب كثير من الناس. فطبعا أحضرت أنا بقى كتب الماكروبيوتيك، حضرت كتب أوشو من القارئين الجيدين لأوشو، أيضا لجورج أوشاوا وميتشو كوتشي، وصرت متابعة قوية لهذه الفلسفة الشرقية. لحد الآن أنا معتبرتها فلسفة شرقية تعتني بنظام صحي مميز خاص فيها. جربت طبعا طرق عديدة بتنظيف الجسد، أصبحت نباتية بحتة، يعني لا أكل ولا شيء من المنتجات الحيوانية، تحولت لنباتية صرفة تماما. طبعا بعد دراستي ودخلت كورسات كتيرة بدأت بمعالجة الناس، بإعطائهم فلسفة حياة مبنية على وثنيات شرقية، وكان عملي الخاص طبعا وقتها. نعم، لكن لماذا السفر من البداية؟ يعني ما هو الإغراء في هذا الموضوع؟ طبعا بسبب تعمقي بهذه الفلسفة وإعجابي وإبهاري بالطريقة الجذابة اللي هم بيقدموا نفسهم فيها أصلا. أول ما خطر لي إنه أروح للتبت، أعيش مع البوذيين، كمل حياتي معهم. فكانت سبحان الله فكرة جت في راسي، وبفضل الله إنه كانت الفيزا صعبة فما قدرت إنه أحصل عليها. طبعا أنا اخترت بسرعة إنه أول بلد ما أنا محتاج فيزا، وحاليا أنا بدي أروح أدرس اليوغا، فكانت ماليزيا. في ماليزيا أنا كنت مع مدربة من سريلانكا، كانت رائعة، شخصية لطيفة، بتحبب أي شخص راح يحب اليوغا والوثنيات بسببها، وهذا زاد إعجابي بهذه الأمور وطقوسها من خلال طريقة هذه المدربة بتوجيهي لليوغا. فكانت ماليزيا طبعا هي الخطوة الأولى. خلال تواجدي في ماليزيا حصل معي عدة أشياء مرتبطة باليوغا، بس ما خطر لي أربطها معها، ما انتبهت لها ولا عطيت بال. ورجعت مرة تانية بعد سنة، سافرت إلى نيبال، إلى الهيمالاياز. في نيبال أنا دخلت أشرم وكنا في الهيمالاياز.
بنطلع على الجبال، تأملات، طبيعة خلابة سبحان الخالق. درست في نيبال شيء اسمه اليوغا ندرا، وهي بنكون نحن طبعا بجلسات تأمل يقودها الجورو. بيقوم الجورو بمسح شامل على الجسد، ونحن بنكون مستلقين على الأرض بين النايم والصاحي، الجسد نايم والعقل صاحي. بيأخذنا الجورو في مسح شامل على المحيط وعلى الجسد بشكل عام باسترخاء كامل. أحيانا بتصاحبها موسيقى لحتى تساعدنا لندخل في حالة الثيتا إذا بدنا نسميها، اللي هي إنه العقل بيكون فعلا في استرخاء تام. وحصلت معي كثير من الأشياء المخيفة خلال خضوعي لتأملات اليوغا ندرا في الهيمالاياز، حتى أخافت الجورو بحد ذاته يعني. أثناء المديتيشن أو التأمل الصامت السكوني الهندوسي حصل معاكي حاجات غريبة، حتى الجوروز نفسهم خافوا. قبل بس ما نعرف اللي حصل، لازم المشاهد الكريم يعرف إن كل الممارسات الخاصة بالعلاج بالطاقة واليوجا والمديتيشن والاكسس بارز والسبليمينال والكود الكوني وتنظيف الشكرات وسحب الطاقة السلبية وكل هذا الإلحاد والوثنية والسحر، لازم نعرف إن كل هذه الممارسات بتعتمد على تغيير الوعي. الوعي بتاعك لازم يتغير، بيتم إدخالك في مرحلة من عدم التركيز، وهي دي المرحلة اللي بتحصل عندها هلاوس الشياطين. بتبدأ الشياطين تهلوس لك وتخدم عليك. موضوع خطير هنفهمه إن شاء الله في هذا اللقاء. أول حد بدأ هذه المواضيع كان جماعة اسمهم الشمانات، وعشان الشمان يسلمك للشيطان بيبدأ يلعب في وعيك، يقولك استرخي، أوقف أي فكرة في ذهنك، ومع موسيقى هادية مع إيقاف العقل عن التفكير. ده في الأشرم اللي هو معبد الهندوس مكتوبة هذه العبارة: اترك حذائك وعقلك في الخارج، سيب جزمتك جنب عقلك قبل ما تدخل. والصورة دي من الأشرم. ما أنت لو بكامل عقلك هتعمل طرد لأي هاجس أو أي خاطرة شيطانية، فلازم عقلك يخف. فلما تقعد تعمل مديتيشن وسكون تام بتبدأ تحصل لخبطة في الوعي، وهو ده محور الأسلوب الشاماني، العبث في الوعي. فتحس برعشة وتبدأ تحصل لك حاجات مخيفة. ده اللي بيحضر دورات للمعالجين بالطاقة في العالم الإسلامي اللي أنا بسميهم بلية بتاع الهندوس، بتحصل لهم وساوس وأفكار وحشة وهلاوس. فما بال اللي بيروح للأشرم ويقعد تحت أرجل الجوروز. بالمناسبة الجورو هو معلم الهندوسية، والشمان معناها الساحر. الشمانات دول هم سحرة الهندوس، وهم أخطر سحرة في العالم. الهندوس ما هماش بينكروا إن العلاج بالطاقة والمديتيشن كلها أعمال سحر، مش بينكروا إن هي خدمة شياطين، لكن دعاة العلاج بالطاقة العرب بيستحوا يقولوا هذا الكلام، أو للأسف أغلبهم ما يعرفش أصلا تفاصيل هذه المواضيع. أستاذة هوليستيك، ما هي الأعراض اللي حصلت مع حضرتك نتيجة اليوجا والمديتيشن وكل هذه الأمور؟ اللي حصل هو في إحدى الجلسات، ما كانت الجلسة الأولى، يمكن بعد 3 أو 4 جلسات من اليوغا ندرا، خلال الجلسة بدأت أحس كأنه في كهرباء عم تخترق جسمي. كانت كتير عم تأثر على الجهة اليمين من جسمي، فإيدي اليمين ورجلي اليمين صارت ترجف بقوة. ما قدرت أتحكم فيها، ما عم بقدر سيطر عليها هذا الموضوع. بنفس الوقت عندي بكاء شديد، وكنت حاسة كمان بشيء ماسكني من رقبتي. كان بصراحة شعور غريب، ما قدراني أسيطر وأتحكم بجسمي نهائياً. كانت الجلسة بطيئة جداً، أنا خلالها يزداد الألم وتزداد الرجفة وعدم التحكم بالجسم. فما انتهت الجلسة إلا وأنا فعلياً كنت مرهقة وتعبانة كتير. حاولت أطلع من الغرفة، غرفة التأمل، قبل ما حدا يشوفني من الأشخاص اللي كانوا معنا يعني. كان مؤلم، كان المشي على رجلي مؤلم جدا. وصلت لغرفتي، طبعا بكاء
فظيع أنا ما كنت عارفانة شو سببه، ولا عارفانة وقف البكاء، ولا عارفانة أساساً أتحكم بمشاعري أو أتحكم بأي شيء بجسمي. الحمد لله بفضل رب العالمين قدرت بطريقة ما أني أتصل مع أختي فيديو كول، وحاول أتكلم معها بالإشارة، حاول أني أفهمها أنه أنا تعبانة. وجدت خلال الجورو اجى لعندي على الغرفة عم يسألني انه شو في شبكي، شافني ماني قدرانة احكي، انا كلمته بالإشارة، انتبه لحالتي فقال لي ارتاحي وبس تهدي بنبقى بنحكي انا وانتي. طبعا بقيت معي اختي اكثر من ساعتين على الخط تحاول تهديني وتقويني على الشيء اللي انا عم بعمله. للحظة حسيت انه انا رح صير خارسة تقريبا لانه اختفى صوتي. بجد كان عندي شعور كتير غريب وكتير صعب لما الواحد يحس انه انا فجأة اختفى صوتي ومع ما في ولا اي شيء عم يطلع يعني. فالحمد لله بعد ساعتين تقريبا هديت، وقف البكي. رحت لعند الجورو وخبرته انه هيك صار معي. فطبعا شو بده يقول لي؟ قال لي انت عندك كان مشاعر قديمه مخبيتيها وهي مأثره عليكي ولازم تعبري عنها اكثر، فبنصحك بزياده التأملات وزياده ممارسات اليوغا. وللاسف الشديد اخذت بنصيحته وكملت واستمريت، وما خطر لي للحظه اربط الموضوع ببعض انه انا صار معي شيء نتيجه ممارسات غريبه عني. الشيطان كان عامي على قلبي. فطبعا هي كانت تجربة صعبة، وبصراحة لما بتذكرها بحس بنفس الألم اللي كان بجهتي اليمين لأنه كان ألم كتير كبير. فلما الشيطان بيعمي على قلب الإنسان بياخده فعلا في متاهات صعبة كتير ومؤلمة. هل هذه حالة حضور شيطاني كامل؟ طبعا الشياطين بتخدم من يقدم لها أقل قربان، ده اللي بيقدم للشيطان ذبابة كما في الحديث الموقوف الشياطين بتخدمه. لما طلب من أحدهم إن هو يقرب أي حاجة للصنم، أي قربان للشيطان، فقرب ذبابا فدخل النار. الشيطان يقنع من حضرتك أو من حضرتك بذبابة، فما بالك بمن يجلس جلسات الهندوس ويعمل لي يوجا اللي هي صلاة الهندوس الوثنية. واوعى تقول لي لا ده أنا أمارسها كرياضة بس. هل الركوع والسجود في صلاتنا رياضة؟ ولا الركوع والسجود هي حركات مخصوصة لها معان تعبدية في الإسلام؟ كذلك اليوجا هي صلاة لها معان تعبدية عندهم. من اتخذ اليوجا كرياضة فهو كالساجد لصنم من باب الرياضة. فكرة اليوجا وكل الممارسات الخاصة بالعلاج بالطاقة وتنظيف الشكرات وشحن الشكرات وكل هذه الأمور بتقوم على فكرة تسكين الجسد والعقل لاستقبال الطاقة الكونية أو الطاقة الحيوية. والطاقة الكونية هي أحد تجليات الإله في الهندوسية. مفيش حاجة لا في الطب ولا في العلم ولا في الدين ولا في العقل اسمها طاقة كونية أو طاقة حيوية، دي كلها وثنيات هندوس. التوحيد تشوشه اللفظة، يشوشه الاعتقاد الفاسد، فما بالك بتقليد زبالات الفكر الهندوسي، زبالات الكفر الهندوسي. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. التوحيد أنزه شيء، التوحيد أدنى شيء يدنسه ويؤثر فيه. لكن أستاذة هوليستيك في هذه اللحظات ما حسيتيش ان التوتر والرعشة والبكاء، ما شعرتيش ان الحاجات دي نتيجة اليوجا، نتيجة حضور الشيطان؟ نهائيا ما خطر لي دكتور. التسويق لليوغا مليء بالجمال. انت اصلا اذا كنت في حالة مثل هي الحالة ينصحوك بالذهاب لليوغا، فكيف أنا وباليوغا وحصل معي هذا الشيء بدي ابتعد عنها؟ ما هن عم ينصحونا نذهب لليوغا من أجل الراحة، عم ينصحونا نروح لليوغا من أجل الرشاقة، من أجل السلام الداخلي، من أجل أشياء جميلة جدا. هيك عم يتم التسويق لإلها بطريقة خداعة، طريقة شيطانية، لأنه هذا طريق الشيطان عم يجملوه
لحتى الشخص يدخل في أمور شيطانية بتبعده عن الحق. خليني أتكلم كمسلمة. أنا كمسلمة المفروض لما يكون عندي أمور صعبة، مع أنه أنا ما كان عندي أي أمور صعبة بحياتي الحمد لله، بس أنا كمسلمة لما بيكون في عندي أي شيء صعب بحياتي بلجأ إلى الله، بلجأ إلى قرآني، ما بروح بستورد لا وثنيات ولا أشياء تانية. الحل بين إيدينا، بس للأسف نحن ما عم نقدر النعمة اللي ولدنا فيها. ولدنا مسلمين، المسلمين الجدد بيحسدونا انه نحن انولدنا مسلمين وتربينا على الاسلام، ونحن مو مقدرين قيمه هذا الاسلام، وعم نبيعه دكتور، عم نبيعه للاسف ثمن بخس. سبحان الله، ربنا يثبتنا وإياكي، اللهم آمين. لكن السؤال برضو، ما خطرش على بالك ولو للحظة إن هذه الحالة قد تكون مس شيطاني؟ نهائيا ما خطر في راسي، نهائيا، ولا لحظة خاطر بسيط إنه يكون مس شيطاني. كان ترجمته حسب ما أنا كنت أقرأ خلال سنين طويلة. أنا هذا الكلام على مدار سنين طويلة من حياتي أنا وصلت لهذه النقطة. كل ما قرأته خلال هذه السنين، كل ما سمعته وكل ما شاهدته يقول العكس تماما، إنه ما لا علاقة اليوغا بأي مس شيطاني، بالعكس هي الراحة. وهكذا يتم خداع عقولنا. لم تنتبهي للرسالة اللي جات لك وبتقول لك إن هذا الطريق خطأ وقررتي تكملي، لكن هذه المرة هيكون السفر إلى قلب عاصمة اليوجا، إلى قلب معابد العلاج بالطاقة وصناعة الوثنية، إلى ريشيكيش وإلى أوشو أشرام، إلى قلب الهند. طبعا بعد الدراسات الكثيرة والسنين الطويلة يلي أنا قضيتها في هذا المجال، وصار عندي خبرة كبيرة خصوصاً بأمور الين واليانغ والماكروبيوتيك والعلاجات اللي جاية من اليابان واليوغا والحركات الجسدية، فصار عندي كمية كبيرة من العلوم التي لا تنفع خليني أسميها، اسمح لي، علوم لا تنفع، علوم شيطانية. فقررت أنه أذهب إلى بلد المنشأ، من أين منشأها، أين أصول هذه الممارسات بشكل عام، وأخذ منها شهادات. فوجدت أنه ريشيكيش هي عاصمة اليوغا في العالم، هي مدينة في الهند. فذهبت إلى ريشيكيش، جلست لفترة طويلة، درست داخل مدارس اليوغا والمعابد والأشرم في الهند. درست الهاتا يوغا، كونزاليني يوغا، والعلاج باليوغا، حاصلة فيهم على شهادات. حاصلة على شهادة في التأملات من أوشو أشرم، نوع مميز جدا من التأملات، حتى بيتضمنها تأملات صوفية إسلامية كنا نتداولها. وأنا كنت فرحانة إنه هم يعني عم بعمل شيء إسلامي على أساس. في أوشو بعد مزاولة عدد من التأملات، مثلا دايناميك مديتيشن، الكونزاليني مديتيشن، السايلنت مديتيشن، أنواع كثيرة أوشو عنده من التأملات، ممكن الشخص يحصل على شهادة اسمها سانياسا. هي لو حبينا نترجمها هي شهادة إقرار بالإلحاد. طبعا أنا أتحدى أي حد من معلمي اليوجا أو من مدربي العلاج بالطاقة في العالم الإسلامي إن هو يكون حاصل على هذا القدر من الشهادات اللي مع حضرتك، لكن المزعج أكتر هو اعترافك أن هذه الشهادات هي شهادات إقرار بالإلحاد. طبعا أنا شفت بعض هذه الشهادات وفيهم شهادة بإمضاء الشيطان، والكلام ده لا يعرفه كثير من الناس. لا يعرف من يمارس اليوجا، لا يعرف من يمارس تطبيقات العلاج بالطاقة والميديتيشن وتنظيف الشكرات والعلاج بالريكي والكود الكوني 369 وسحب الطاقة السلبية والأكسس بارز والتأمل وعمل توكيدات. لا يعرف من يمارس هذه الوثنيات، بل ولا يعرف أغلب من يدرب على هذه الممارسات. لا يعرفون أن كل هذه الممارسات جاءت بإملاء من الشياطين. ما يعرفوش أن هي تعليم الشيطان للإنسان، وأنك بهذه الممارسات بتحصل على خدمة من الشياطين، والشيطان مش هيقدم لك خدمته إلا لو
دفعت الضريبة، لازم تدفع القربان، تسلم نفسك، تسلم عقلك، تسلم جسدك، تقلد وثنيات. ده مؤسس الأكسس بارز اللي هو جاري دوغلاس، بنته بتقول أن أباها تلقى تعاليم الأكسس بارز وأدوات الأكسس بارز عن طريق التواصل مع كيانات أخرى، عن طريق التواصل مع شياطين. ما هماش بيخبوا زي الشلة اللي عندنا. Access was actually something that Gary channeled, and it's really entities that helped us find the tools of access. So actually it's not something engineered by a man, it's somehow revealed. I would say it was a cooperation between a man and many ghosts, many beings. الأكسس بارز خدمة بيقدمها الشيطان. ده الأعجب من كده إن في كتب كتبت عن طريق تحريك الشيطان لأيدي من يمارس هذه الممارسات. عاوز إيه تاني؟ إستر هيكس مدربة علاج بالطاقة وتأمل وقانون الجذب بتعترف إن في كائن روحي تواصل معها بعد جلسة تأمل. نشوف ماذا فعل معها. That wonderful feeling of detachment, and right before the timer went off, for the third 15-minute time, something breathed me. It was like I was a billows and something was pushing the air in and sucking the air out of me. It was incredible. And I guess I was making some noise because Jerry looked around and said that it looked like I was convulsing in ecstasy. We meditated after that every day for 15 or 20 minutes. I don't think we missed a day. And then about 9 months later, right before Thanksgiving of 1985, while we were meditating, my head began just sort of moving. My nose was spelling letters like it was writing on a chalkboard, and I was on the M, N, O when it occurred to me. And I said, Jerry, I'm spelling letters with my nose. And then goosebumps all over me, waves of wonderful, rapturous feelings just moved through me. And my nose was spelling letters. Abraham spelled, I am Abraham. I am your spiritual guide. أنا إبراهام. وبدأ هذا المرشد الروحي اللي هو الشيطان بدأ يمليها كتاب كامل تكتبه، وهذا الكتاب النهاردة في الأسواق. الشيطان ينطق على ألسنتهم وبيحرك إيديهم بعد النشوة والرعشة اللي بتحصل. تخيل كتاب يباع في المكتبات من تأليف الشيطان. ده في كتاب من 3 مجلدات اسمه دورة في المعجزات. الكتاب ده أملته الشياطين على هيلين شوكمان على مدار 7 سنوات، والكتاب ده مرجع للناس اللي بتعلم طاقة حيوية وتنظيف شكرات وطلب من الكون بالتخيل. ده مرجع من أهم مراجع حركة العصر الجديد، وحركة العصر الجديد هي الحركة التي خرج من رحمها كل تطبيقات العلاج بالطاقة في باكج عصري. فهذه الممارسات هي طريق عبادة الشيطان من غير ما تاخد بالك. الطاقة الحيوية أو الطاقة الكونية هي صنم حقيقي عند الهندوس، لكنه صنم ليس من أحجار ورمال. هو أنت فاكر لما بتطلب من الكون بالتخيل أو تطلب طاقة الشفاء أو تطلب الرزق بشحن الطاقة، هو أنت فاكر إن هذا الكلام عادي؟ ده أنت كده لبست في عبادة الشيطان رسمي. أليستر كرولي اللي هو أبو هذه التيارات قال وهو يموت كلمته الشهيرة: أنا مرتبك أيها الشيطان اخرج. كفايات كده. وقال الشيطان لما قضي الأمر: إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. أستاذة هوليستيك، هل أنت شايفة أن ختم الشهادة اللي مع حضرتك بهذا الإمضاء الغريب وهذا التوقيع الغريب، هل أنت شايفة أن هذا الإمضاء بيد الجورو ولا كما أنا أزعم أنه إمضاء شيطان؟ اليوم أنا وبتكلم معك دكتور كلامك صح 100%، بس وقتها أنا كنت شايفته أحلى ختم وأحلى توقيع بالعالم، كنت شايفته لوحة. لكن فعليا بعد ما رب العالمين هداني وقادني للحقيقة، لما رجعت شفت هاي الشهادة حسيتها مثل ما عم تذكر حضرتك فعلا توقيع الشيطان، لأنه هي أساسا تدعو إلى الإلحاد. فأنا وقعت للشيطان موافقة على التخلي عن كل ما سبق واعتقدت به. هي اسمها شهادة التخلي عن كل الموروثات والمعتقدات التي كانت بحياتك. لكن لما أنا سألتهم عنها وقتها قالوا لي إنه هي فقط إنه بداية طريق التنوير وبداية رحلتك في التأملات واليوغا. هي عادة تؤخذ في آخر مراحل ممارسات اليوغا، بس أوشو لأنه هو نوعا ما متمرد على التقليد
الديني الفلسفي الهندوسي، فقام بإعطائها ببداية طريق التنوير خلينا نسميه، أو طريق الشيطان، وبيكون تسمية هي الحقيقة فعلا. طريق التنوير، أول ما تسمع كلمة طريق التنوير أو مفكر تنويري تحسس سريعا على عقيدتك، هيتم العبث بها بعد لحظات. إذن هي شهادة بتوقيع من الشيطان بيد الجورو، صح كده؟ طبعا، لأنه الشيطان خلال ممارسات اليوغا هو بيتلبس ويستحوذ على الممارس. فكيف على الجورو؟ الجورو هو بيكون بتماس كامل ومباشر مع الشياطين اللي هن بيسموهم آلهة أساساً. فأكيد مثل ما بنسمع كثير قصص من كتب كتاب بيد الشيطان أو قال شيء بلسان الشيطان، نعم بيد الشيطان قام التوقيع حالياً، وأنا ومع حضرتك أقول ذلك. لكن ما معنى كلمة ماديف اللي في أول الشهادة دي؟ ماديف هي تعني مثل الأم الإلهية، وهي صفة تطلق على كل أنثى باعتبارها إنه هي جزء من الطاقة الأم الإلهة عندهم شاكتي، واللي هي طبعا الشيطان. فهم يقومون بتأليه للشخص في هذه الممارسات، وهي كلها قائمة على تأليه الذات أساسا. عندهم تأليه لكل حاجة، بيألهوا البشر، بيألهوا من مارس اليوجا، بيألهوا الشياطين. وهذه الفكرة بالمناسبة هي مصدر تضخيم الإنسان في ممارسات العلاج بالطاقة. في هذه الممارسات الناس اللي بتحضر دورات علاج بالطاقة بيشوفوا دايما عندهم تضخيم للأنا، تعزيز للإيجو، أيقظ العملاق الذي بداخلك. فهؤلاء حرفيا هم صبية الهندوس في العالم الإسلامي، بيحسسك وكأنك سيد مصيرك، ودايما بيقولوا الكلمة الكفرية إياها: أنت اللي بتصنع قدرك. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد، ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا، ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. كان من دعاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم: اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، من وكل إلى نفسه طرفة عين والله ضاع. أستاذة هوليستيك، إيه اللي لفت نظرك في ريشيكيش؟ الناس اللي جاية تعمل تأمل، هل هؤلاء لهم سمات معينة مثلا؟ يوجد في هذه المعابد الوثنية الشيطانية بكثرة ناس من كل العالم. لفت نظري واستغربت بشدة أنه تقريبا معظم من قابلته في ريشيكيش، طبعا كان الغالبية بنات، 90% يمكن بنات من حول العالم، بس غالبية اللي قابلتهم معظمهم يعانون من مشاكل نفسية وأسرية وشخصية هي اللي دفعتهم أنه يلجأوا للإيمان بهذه الأمور. لكن عاوز أعرف طبيعة الدراسة هناك كان شكلها إزاي؟ هي كانت عبارة عن مجموعة من التأملات، 5 أو 4 في اليوم، متضمنة بعضها في حركات أو تنفسات مثلا قوية، أو الكونداليني اللي هي طبعا قائمة على تأمل الكونداليني، قائم على إيقاظ أفعال الكونداليني، الاستحواذ الشيطاني على العقل، الاستماع لمحاضرات أوشو. في عنا كان نوع من التأملات بيسموه الجبرش لانجويج، اللي هو نحن بنحدث ضجة كبيرة بلغة غير مفهومة، بتحس الشياطين فعليا هي اللي عم تحكي يعني. وهذا نحن كنا وصغار بيقولوا لنا ليش عم تحكوا مثل العفاريت، يعني كلام غير مفهوم إذا واحد تكلم بطريقة غير مفهومة. بالإضافة إنه في شيء شدني بقوة لتأملات أوشو، هي التأملات الصوفية الإسلامية. هم كتير معجبين بالتأمل الصوفي من جلال الدين الرومي ومعين الدين التشستي والفلسفة اللي بيتبعوها. فأنا وقتها كنت سعيدة إنه يعني كنت بظن نفسي إنه أنا عاملة شيء كويس، إنه أنا عم أعمل إسلام كمان، مو بس حركات عادية وتأملات زي. كنا نؤدي كثير من التأملات الصوفية المبنية على الدوران أو المبنية على إغماض العيون، وبعض الحركات والخطوات بالاتجاهات الأربعة. أنا ما بدي أذكر أسمائها، بس نوع من التأملات الصوفية، يعني هي مشهورة جدا. فهذا
هذا شدني للموضوع بزيادة، إنه هم ناس بيحبوا الإسلام، ووقتها أنا كنت بعتقد إنه الصوفية هي الإسلام العصري، هي الإسلام الجيد، لأنه فيها كتير ربط مع الفلسفات الروحية الروحانية اللي بيتم نشرها وتجميلها بقوة. والحمد لله اللي ربنا هداني وأبعدني عن هذه الأشياء كلها. الهندوس بيحبوا الإسلام، هم يحبون ما يهدم الإسلام، لكن إيه هي هذه الكلمات اللي هي ما هياش مفهومة؟ ما هذه الكلمات؟ يعني هل مثلا كان في كلمات معينة بتكرروها بس بلاش تنطقيها ربنا يحفظك لئلا تكون تعويذات سحرية أو طلسمات؟ لا، هي أي كلام لا ينتمي للغة، فقط اربط أي حروف مع بعض من غير ما تعتقد نفسك أنك تتكلم لغة مفهومة، لا ولا إنجليزي ولا عربي ولا أي لغة أنت بتعرفها، بعيدة تمام البعد عن أي لغة أنت بتعرفها. بقدر شبهها مثل بداية نطق الطفل الصغير لما بيبدأ بس بيقول أي أحرف مع بعض غير مفهومة وغير مرتبطة، نفس الشيء. هي لا تنتمي للغة لكلمة معينة أو معنى معين، بسموها الجبرش اللي هي كلام مش مفهوم، أي كلام مش مفهوم، هذا هو. طيب السحرة التائبين بقى مشكورين إن شاء الله يعرفونا إيه فكرة هذه الكلمات اللي هي ما هياش مفهومة، لكن هل تعرضتي أثناء هذه الممارسات، أثناء شحن الطاقة، أثناء تنظيف الشكرات، هل تعرضتي مثلا لحدث خطير، حاجة لها ارتباط بهذه الممارسات؟ لأن بصراحة أنا عندي أوراق علمية اتعملت لناس مارسوا تأمل أكتر من سنة وكانت النتائج كارثية. نص اللي مارسوا تأمل أكتر من 1000 ساعة حصلت لهم هلاوس مخيفة. فهل تعرضتي لحدث زي كده؟ تعرضت لكتير أشياء، طبعا وقتها ما كنت بعرف، ما كنت أربطها مثل ما ذكرت قبل قليل، ما كان عندي الربط إنه هذا بسبب اليوغا، كان الربط براسي إنه بسبب أشياء عندي أنا، مشاعر عندي أنا، هذا كان الموضوع. لكن ممكن أذكر حادثة من الحوادث الخطيرة فعلا يعني اللي أثرت عندي خلال دراستي للكونداليني يوغا. وطبعا الكونداليني هي من أخطر أنواع اليوغا باعتراف الغوروز أنفسهم، يعني هي من الممارسات اللي أساسا لا يصح إنه الواحد يمارسها وحيد، لازم يكون تحت إشراف غورو، ويكون الغورو جيد. طبعا هي ممارسات قائمة بشكل كبير على تنفسات وبضعة حركات جسدية وكغيرها من ممارسات اليوغا. أغمض عينيك وتخيل. ففي إحدى هي الجلسات الكونداليني يوغا فجأة وجدت نفسي أنا خارج جسدي بنفس غرفة التأمل، وعم بتطلع على حالي من الغرفة، عم شوف حالي أنا موجودة في غرفة التأمل بالكونداليني، وكمان أنا شايفة حالي بالغرفة بنفس الوقت. كأني كنت لحالي بالعالم، كنت كتير سعيدة بلحظتها، كان عندي إحساس مثل كأنه جرعة سعادة، جرعة دوبامين عالية جدا كانت موجودة. حلم جميل، ما كنت حابة أصحى من هذا الحلم. يعني كان بصراحة شعور جميل. لما خلصت جلسة التأمل فأنا تكلمت، كان وقتها سوامي هو اللي عم يعمل لنا الجلسة ولا مش الغورو الأساسي. فقلت له أنا شفت نفسي خارج جسدي وكنت سعيدة جدا. فطبعا إجا الأشرم كلياته يبارك لي إنه هذا النوع ما بيحصل مع الأشخاص بسهولة، في ناس بيقضوا عمرهم ليحصلوا على هي التجربة بس ما بيحصلوا عليها. فأقنعوني إنه أنا عندي روحانيات عالية، إنه أنا بداية طريقي للتنوير صار يعني مفتوح، والكل كان سعيد والكل كان مبسوط، وأنا مع العالم كنت مبسوطة بنفسي، يعني إنه حصلت على تجربة غريبة. وهي كمان دكتور من الأشياء اللي بتشدنا إنه نحن نبقى في هذا المجال، إنه نحن عم نحصل على أشياء غريبة ما بيحصل عليها أي إنسان، بس نحن ما بنعرف مدى خطورتها لحد هاللحظة. طبعا المشكلة هي اللي حصلت في الليل. طبعا وقت النوم وبدي نام، فجأة صرت حس إنه في معي
حدا بالغرفة يعني عم يتحرك. أنا طبيعتي ما بخاف بسهولة، يعني ما بخوفوني إن كان شياطين أو هيك حركات، ما بخاف. لكن الحركة كانت مزعجة. غرفتي كانت على ممر صغير داخل الأشرم اللي كنا بندرس فيه الكونداليني يوغا، فكان الضوء عم يعني يشتغل ويطفي. طلعت من الشباك ما لقيت في حدا، رجعت حس انه في حدا حوالي، كان شيء مزعج، دقات قلبي بدت ترتفع وتدق بسرعة بسرعة من غير سبب. ما كنت خايفة بس كنت منزعجة كتير، يعني حاسة في حدا معي بالغرفة، فلحتى أخلي هذا الشعور يروح مني لأنه ما رح أعرف نام، فكلمت صديقتي بغرفة الثانية، قلت لها بس تعي لعندي شوي مشان بس يروح مني هذا الإحساس الظاهر أنا تقلت بالعشاء ولا شيء، هيك كان تفكيري، يعني ما خطر لي نهائيا من الممارسات. ف هي طبعا فتحت باب غرفتها لتجي لعندي، فشافها الجورو. طبعا على فكرة الجوروز ما بيناموا، يعني ممكن يناموا ساعتين باليوم، وهذا عرفته كمان بعدين انه السحرة اساسا ما بيناموا. فشافها لانه المكان طبعا كله مراقب بالكاميرات، فسألها انه شوفي وين رايحة، ليش طالعة من الغرفة. طبعا هو نظام مدرسة داخلي يعني قوي وصارم على فكرة. فخبرته انه انا حاسة بشيء غريب، فاجا لعندي على الغرفة هو وصديقتي، سألني شو في، حكيت له، ضل هيك صفنان بحياته شوي، بعدين قال لي هذا اللي حصلتي عليه هو لأنه صار عندك نمو في الروح، ومو بسهولة العقل يتقبله، ومو بسهولة إنه أنت بسرعة تتبنيه، فمع الأيام رح تتعودي عليه. اليوم بعد ما عرفت حقيقتها، عرفت إنه هي التعود على الشيطان شوي شوي، وعرفت إنه الواحد بيدخل خطوة خطوة في عالم الجن والشياطين. الدخول المفاجئ بيساوي صدمة، بس الدخول البطيء بيساوي يعني نوعا ما بصير أسهل، وبصير في ود بين الشيطان واللي بيمارس الموضوع. بعدها ما قدرت نام بالغرفة نهائيا، فطلبت تغييرها للغرفة لأنه كانت كتير مزعجة، وخصوصا أنه كان مرسوم على الحيطان رموز اليانترا، وكان الرمز اللي موجود بالغرفة عندي هو الصليب المعكوف اللي هو رمز الشيطان، يعني تحديدا استحضار الشيطان وحظ الشيطان مثل ما بيدعوا أهل اليوغا. فطلبت تغيير الغرفة لأنه ما بقيت أقدر أقعد فيها، خلاص صارت مزعجة. غيرتها. حصل بعدها بضعة أشياء بس مو بنفس هي القوة اللي كانت، أخف شوي، ولسه لحد اللحظة أنا ما عم أعرف أربط إنه هي من الممارسات، لأنه الشيطان فعليا كان عامي على قلبي. طبعا تجربة إسقاط نجمي كامل، تجربة خروج من الجسد واللي هي أصلا هلاوس وتخيلات شياطين. الشيطان بيتدخل وبيرمي خواطر ويخليك تشوف حاجات غريبة، زي اللي بيحصل مع تجارب الاقتراب من الموت. في هذه التجارب الشيطان بيستغل هذا الموضوع وبيعمل تلبيسات مش كويسة. ناس بيكونوا على الكفر المبين بتحصل لهم هذه التجربة، يأتيهم الشيطان فيقنعهم إن هم صح. كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم يعلمنا أن نستعيذ بالله من تخبطات الشياطين عند الموت. فالشيطان بيلعب في لحظات الانفعال النفسي الشديد. لكن أثناء الدراسة في الهند، هل في سر معين الجوز قالوهولك؟ هل طلبوا منك مثلا حاجة معينة؟ كانت هي من الشغلات الغريبة أول ما دخلت المدرسة. بعدها بأسبوع بصراحة سألني الجورو، قال لي كيف الوضع عندك في الدروس، عم يطمن علي، لأنه هو كان كتير فرحان أساساً بأنه وحدة عربية مسلمة دخلت الأشرم، وهي يمكن ما حصلت معه ولا مرة، فكان فعلياً هو كتير فرحان بوجود وحدة عربية ومسلمة بالأشرم. كان عم يعرف الناس علي، كان بحب أنه يعني يساعدني إذا في شيء. فاجا سألني قال لي كيف شايف الوضع بالأشرم، فهمان القصة؟ فوالله أنا قلت له أنا ما عم بفهم شيء،
أنا عم نام بحصص الفلسفة، الموضوع كتير صعب علي، فطالع ورقة وكتب لي عليها أشياء اللي هي الأساسية، وأخذت الورقة منه من غير ما أطلع عليها نهائياً وحطيتها بالشنطة، لأنه أساساً أنا يعني ما جاية أدرس فلسفة ولا شيء، جاية أدرس رياضة وصحة. وهي الورقة رح يكون لها قصة كتير كبيرة بعد ما عرفت الحقيقة، بحكي لكم إياها بعدين. ورقة كتبها لك الجورو لها قصة هتحكيها لنا بعدين، لكن رجعينا بس للحظة اللي حصل فيها انفصال عن الجسد وشفت نفسك في الغرفة. النهاردة بعد ما أدركتي واقع هذه الممارسات، هل تقدري تقيمي اللي حصل معاكي وليه حصل بهذه الصورة؟ اليوم لما أنا بنظر لهذه التجربة وبتذكر الأحداث اللي كانت وقتها بدراسة قوية، كمية من التأملات القائمة على التخيلات وأغماض العقل، إسكات الحواس، كمية من الفلسفات، كمية من الكلام على آلهتهم اللي هي الشياطين. كل هذا أتعب وأرهق الدماغ. من ضمن أيضا هذه الموسيقى اللي كانوا حاطين لنا إياها، وضمن الكونداليني والتواصل مع هاي الشياطين، اليوم أنا بأكد ما هي إلا هلوسات نتيجة تعب العقل، نتيجة عدم التركيز، ونتيجة فتح العقل للغير إنه يضع فيه ما يشاء ويسيطر عليه. فكل هذه هلوسات وهلوسات شيطانية. أجواء هيأت لهلوسات، أجواء هيأت للشياطين إن هي تسيطر على العقل. هلاوس عقلية توحيها الشياطين في راس البني آدم، فبتهيأ له إنه هو غادر جسده، أو عم يشوف نفسه من مكان عالي، أو زار كواكب أخرى، أو على مقدرة على التواصل مع أشخاص آخرين. لكن السؤال هنا اللي قد يرد على ذهن المشاهد، هل في هذا الوقت ما كنت منزعجة من هذه الأجواء؟ أنا خلص براسي مثل ما كتير ناس بتقول عم يحكوا عن الآلهة، شو ما لي علاقة بآلهتهم، أنا جاي أدرس الرياضة والصحة، ومثل معظم الناس اللي بيقولوا يعني هذا الكلام، ما لنا علاقة بآلهتهم، ناخذ المفيد وبنمشي. لكن لا، أنا كنت في عمق الدين الشيطاني الوثني الهندوسي، لكن بطريقتي الخاصة، أو زين الشيطان لي سوء عملي بالأحرى، خلاني أحس إنه أنا عم بعمل شيء جيد وما بيعارض إسلامي نهائياً للأسف، وهو معارض تماماً، لأنه نحن لازم نتبع ديننا صح، نخالف المشركين، من تشبه بقوم فهو منهم. أنا جالسة معهم عم بتصور، عم عظم آلهتهم والعياذ بالله اللي هي شياطينهم. للأسف ده نفس مدخل من يمارس اليوجا والطاقة والعلاج بالطاقة في بلادنا، بيحاولوا يبرروا لتقليد هذه الكفريات والتسليم لهذه الكفريات. لابد أن نعلم أن ممارسات الهندوس هي وثنية كاملة. من يقلد هذه الزبالات والخرافات وتنظيف الشكرات وسحب الطاقة السلبية وشحن الشكرات وميديتيشن وكل هذه الخرافات، فهو بهذا يسلم نفسه للشيطان. هذا إلحاد كامل. ما ينفعش أوجد مبرر لتقليد الوثنيين، ما ينفعش. لكن بعد العودة من ريشيكيش بدأت أستاذة هوليستيك في تدريب اليوجا، في نشر اليوجا. فعلا أنا رجعت من ريشيكيش يعني مدربة يوغا بامتياز، لأني قادمة من عاصمة اليوغا، فكان طبعا الأشياء اللي تعلمتها الناس بتحب تيجي تتعلمها، فكنت بقوم بإيفنتس بأماكن طبعا راقية بأسلوب معين خاص، وللأسف الشديد كنت أنشر هذا الفكر الفلسفي الوثني على العمياني. الله يغفر لي جهلي، تركنا النبي ولحقنا الغبي. تركنا النبي ولحقنا الغبي. ربنا يحفظك، ما أدقها من كلمة. ده هخليه العنوان بتاع هذا اللقاء إن شاء الله. دايما الناس اللي بتدخل في موضوع العلاج بالطاقة واليوجا والحاجات دي، دايما مع الوقت أو بعد وقت بيبدأ يحصل عندهم سقوط لهيبة السنة في قلوبهم،
هيبة النص الشرعي بيفقدوا ثوابت الشريعة مع الوقت؟ تتغير نظرتهم للدين بشكل عام؟ الحقيقة تغير نظرتي لمفهوم الدين بشكل عام. تغيرت نظرتي لمفهوم الدين بشكل عام. خلص أصبحت مقتنعة أنه بقانون لا يوجد صح أو غلط، والله سيرحم الكافرين ويدخلهم الجنة. والسنة النبوية بالنسبة لي أصبحت مجرد كلام، وأخذ بالقرآن فقط، والتفسير على ما تهواه نفسي وشياطيني. إنكار السنة وإخراج النص الشرعي عن معناه وعن مراد الله عز وجل منه، للأسف ده منهج كتير النهاردة ممن يدرب على العلاج بالطاقة، من يدرب على قوانين الاستحقاق الإلحادية والعلاج بالريكي وكل هذه الخرافات، لأن القضية أصبحت عندهم كيف نوفق مع الهندوسية، فما وافق الهندوسية من الإسلام أخذوا به، وما خالفها حرفوه أو ربما أنكروه بالكلية. لكن أنا عاوز أوصل للحظة اللي حضرتك قلت فيها لا، هنا فعلا اليوجا وثنية، العلاج بالطاقة دي طقوس هندوسية. عاوز أوصل للحظة اليقظة اللي حصلت عند حضرتك. سبحان الله، أنا طبعا ماشية بأمور اليوغا والإيفنتس اللي بعملها ومستمرة بدراستها، ولسه بدي أكمل وبدي أروح سافر من على اليابان، وبدي يعني استمر بهذا المجال اللي أنا بديته. سبحان الله، قاد لي الله سبحانه وتعالى فيديو لامرأة مسيحية أمريكية معترضة على تدريس اليوغا لأولادها في المدارس، وترفض بشدة وتقول إنها هم مسيحية ولا تريد أولادها أن يصبحوا هندوس. طبعا أنا هذا الفيديو استغربت منه، إنه شو عم بتقول هي؟ أنا درست اليوغا وأنا ماني هندوسية، أنا كنت بالهند ودارسة اليوغا، وفجأة في شيء براسي ما بعرف شو هو، مثل ضرب. رجعت بسرعة فتحت على ويكيبيديا بصراحة معنى كلمة يوغا، لقيتها طقوس عبادة هندوسية، يعني أسهل من هيك ما في. رجعت فتحت الكتب اللي أنا درستها، لقيتها طقوس عبادة. كيف أنا ما كنت شايفتها؟ كيف الشيطان ما كان عم يخليني أشوفها؟ لهالدرجة أنا كان معمي على قلبي. كانت صدمة كتير كبيرة، كتير كانت الموضوع غريب بالنسبة لإلي. ليش ما حدا خبرنا؟ ليش ما حدا عم يحكي إنه هذا عبادة؟ أنا السنين الطويلة من حياتي قضيتها على أساس إنه هي رياضة وصحة وعلاج وتأملات وراحة. كانت كتير صدمة صعبة. كل ما بتذكرها لحد هاللحظة قلبي بصير بيرجف، كيف إنه أنا عم أدي طقوس هندوسية وطقوس عبادة شيطانية وأنا ما بعرف، كيف دخلت بهذا المجال وغرقت فيه وأنا ما بعرف. بصراحة السؤال اللي تكرر براسي، ليش ما في حدا بيحكي بهذا الموضوع؟ ليش ما في أي شخص متبني لفكرة توضيح هذه المفاهيم؟ دخلت على السوشيال ميديا بشكل عام وعلى الفيديوهات، وجدت أن المسيحية واليهود أساساً من 10 سنين وأكثر، طبعاً من 10 سنين وأكثر من بداية اكتشافي للحقيقة اللي هي كانت من تقريباً تاريخ 3 سنين وأكثر. الموضوع حط في قلبي غيرة كبيرة على ديني، إنه معقول ما راح أكون مثل بقية الأديان غار على ديني وأقدر أقدم شيء يفيد الناس. عطاني حافز كتير كبير إنه أدرس الديانة الهندوسية وأدرس أصول هذه الممارسات. وفعلاً جبت الكتب الهندوسية وطلعت كل الكتب اللي موجودة عندي، ولما فتحت أحد الكتب وجدت الورقة يلي كتب لي إياها الجورو من قبل لما كنت في الهند، وبصريح العبارة مكتوب عليها عبادة، worship مكتوبة عليها، لكن الشيطان منعني حتى إني شوفها وأعرف حقيقتها بلحظتها. كانت صدمة فوق صدمة كمان، عطاني حافز أكبر وأكبر إنه أنا بدي استمر وبدي أعمل بحث بهذا الموضوع. والحمد لله وصلت لكثير من الأشياء وأصول في هذه الممارسات قوية غير مذكورة بكثير أماكن، ممكن توضح لنا بكل بساطة
ما هي هذه اليوغا وما هي ممارساتها بكل سهولة، وبعدين لكل إنسان يختار بحب يتبع ديانة الهندوسي يتبعها، بس نعرف حقيقتها بالأول لهذه الممارسات. وبعد طبعا ما درستها بشكل جيد وعملت فيها بحث وصار عندي علم كافي أقدر أتكلم فيه مع الناس، في منتصف 2021 فتحت حساب طبعا على السوشيال ميديا No More Yoga، وبدأت أتكلم مع الناس. في البداية طبعا لأنه الناس ما كانت متعودة تسمع كلام سيء نهائيا عن اليوغا، فكان في ردة فعل عنيفة، وهذا شيء طبيعي لأنه معظم الناس بيحبوها، فلما بيجي بيقول لهم شخص إنه هذا ممارسة شيطانية وللمسلمين والمسلم بيغار على دينه، فكان طبيعي ردة الفعل. بس بعد ما هديت العقول وجدنا الحمد لله أعداد كبيرة، أنا ما بدي أذكر رقم، بس أعداد كبيرة جدا من الناس اللي اهتدت وعرفت حقيقة هذه الممارسات، وصوتنا صار يوصل. واليوم نحن مع دكتور هيثم طلعت كمان لحتى نوضح وننشر مع بعض هذه الأمور وحقيقتها الوثنية. سبحان الله والحمد لله، ربنا يحفظك ويثبتك اللهم آمين. ورقة كتبها لك الجورو فيها كلام صريح أن اليوجا عبادة تورشيب، وتحتها حتى كلمة تو يونايت، التوحد بين الإنسان والإله، بيتوحدوا باليوجا. فكرة اليوجا بتقوم على شحن الطاقة الحيوية، أو بمعنى أدق إدخال الإله في الفكر الهندوسي داخل الإنسان، لأن الإله في معتقدهم كما قلنا بيحل في الكون على شكل طاقة كونية أو طاقة حيوية، تعالى الله عن كفرهم. فالطاقة الكونية هي صنم يعبد من دون الله عز وجل. الناس اللي بتعالج بالطاقة الكونية والطاقة الحيوية يا جماعة ده صنم هندوسي. كلمة يوجا أصلا من الجذر يوج، ومعناه توحد مع الخالق، أنت والإله تصيران شيئا واحدا. I've always described yoga as a ladder to the divine. The whole technology of yoga is just about this, transforming yourself from being just a piece of creation to the Creator Himself. This is not in search of God. This is in search of becoming a God. This is not in search of divine. This is in search of becoming divine. فاليوجا فكرتها بتقوم على أن الإله بيحل في العالم المادي، وأنك تصبح إلها بتطبيق هذه الممارسات كأي وثنية قديمة. لعل اللي حصل مع حضرتك عشان تساعدينا في كشف هذه الوثنية المدمرة، عشان توصلي رسالة للناس، لعل الله ينفع بهذه الرسالة. وأتمنى أنك توفقي للتفرغ لهذا الملف. أتمنى يكون عندنا مئات من طلاب العلم يتفرغوا لكشف الوثنيات في العلاج بالطاقة وشحن الشكرات وقانون الجذب وكل هذه التطبيقات. إذا تركك لليوجا ده كان قرار ولا انهيار؟ بالنسبة لإلي الصدمة كانت قرار، لأنه عند الدين صعب الإنسان يتخير، ما في، هي جنة أو نار، ما في عنا حل تاني. طبعا أنا قبل ما أعرف حقيقة هذا الموضوع أنعم الله علي إنه أنا كنت عم بدرس ديني بتعمق، فسبحان الله يعني كان دعاء عندي أدعية ودعاء اللي كتير دائما بقوله: اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وهذا من فضل الدعاء إنه إجت الهداية. فلما إجت الهداية فأنا طبعا بدي الجنة وبدي رضا الله سبحانه وتعالى، وإني اتبع سنة رسولي عليه الصلاة والسلام بكل شيء. ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. ربنا سبحانه وتعالى أخبرنا: والرجز فاهجر. هذا كله رجز من عمل الشيطان، هذا اللي أنا كنت فيه. فطبعا كان قرار، وقرار سريع جدا. يعني هي كانت مجرد 3 أيام من الصدمة، وبعدين أخذت القرار سأدرس الهندوسية وسأعرف أصول اليوغا وسأنشر هذه الحقيقة. ربنا يحفظك ويثبتك آمين. التأمل، أو بمعنى أدق إن إحنا نغير الوعي عن طريق تسكين العقل، لأن للأسف بيستخدموا عندنا كلمة التأمل عشان يضحكوا بيها على الناس. في فرق كبير جدا، بل ولا علاقة بين التأمل بمفهومه الإسلامي والذي يعني النظر في مخلوقات الله عز وجل وتدبر حكمته سبحانه، وبين التأمل الهندوسي اللي هو تسكين العقل والجسد، اللي هو خدر عقلك
وما يتبع هذا من هلاوس. فسؤالي هنا، هل التأمل ده روتين ثابت في الهندوسية؟ لأن احنا بصراحة بنلاقيه تقريبا في كل تطبيقات العلاج بالطاقة، كلها علاج بالريكي وأكسس بارز وسبليمينال، كلها بتقوم على نوع من أنواع تسكين العقل أو توكيدات أو إن احنا بنلعب في الوعي. فهل ده روتين ثابت في الوثنية الهندوسية؟ وهل كان له تأثير على عقلك مع الوقت؟ موضوع التأمل هو أساسي بكل ممارسات اليوغا وبكل المدارس اللي دخلتها أو بالأشرم، هذا شيء أساسي. غمض عيونك، اجلس، اقتل حسك وحواسك وتخيل. إنه خلال هذه الممارسات اللي تعتمد دائما على إغماض العينين طول الوقت، استدعي مشاعر قديمة، نظف شاكراتك، افتح شاكراتك، تصالح مع الماضي، امسح المشاعر. فكان يعني شيء بصراحة متعب جدا، وبده شغل كتير. يعني هم بيضعونا في مكان كله تخيلات، ونحن بدنا نعتني بهذا المكان اللي بنيناه أساسا في خيالاتنا، ننظفه ونشحنه نعتني فيه كأنه عالم حقيقي فعليا. فكان في كتير تعب للدماغ، وكله من ضمن نطاق التأملات. أكيد كنا نصحى الصبح، أول ما نفتح عيوننا بنفتح عيوننا بالضبط وبنروح إلى قاعة التأمل، بنغمض عيوننا بس نحن مو نايمين وعم نتأمل. بالليل قبل النوم عنا جلسة تأمل، مغمضين عيوننا بس نحن مو نايمين وعم نتأمل. وصلت لمرحلة أنا في صراع مع النوم، صار عقلي ما بقى يميز أنت مغمضة عيونك عم تتأملي ولا مغمضة عيونك بدك تنامي. فصار عندي أرق وقلق قوي جدا، وهذا كان من أهم أسباب الهلاوس والتهيؤات اللي حصلت معي، وتخيلت أنه أنا خرجت من جسدي. فالتأمل كان بالنسبة لي معاناة قوية للأسف الشديد، وما زلت في ذلك الوقت مقتنعة أنه هذه ممارسات راحة وسلام وليست ممارسات شيطانية. مغمضة عيونك بتتأملي ولا مغمضة عيونك بدك تنامي؟ العقل فعلا مع طول هذه الممارسات بيبدأ يهلوس، وهذا ملعب الشيطان. كان أكتر مشكلة مع حضرتك هي القلق وارتباك النوم. أنا أكثر شيء تعرضت له وبقوة كان هو القلق والأرق في النوم. كان عندي فعليا مشاكل كبيرة مع النوم، حتى أنا ونايمة بشعر إني صاحية، وهذا طبعا من سبب كثرة التأملات وكثرة التخيلات، وهذا بيحصل مع عدد كبير. يعني هذا شيء أساسي عند الكل. بعضهم يتغاضى ويتجاهل عنه وما بيحاول يشوفه من نفسه، لكن فعليا ومن خلال كلامي مع حرفيا لحد اللحظة اللي عم نحكي فيها حاليا آلاف من الأشخاص، هذا العارض عند الكل. الأرق والقلق موجود عند الكل، إن كان مؤقت أو كان متقطع أو كان دائم موجود. هل الشيطان موجود النهاردة في حياة هوليستيك؟ هل انت حاسة ان هو لسه مأثر عليكي؟ لسه تعبك؟ حاليا الشيطان مؤثر أو متواجد معي بقوة، بس لسبب إنه أنا عم حاربه. والسبب الثاني إنه أنا أقوم بدراسة الكتب الهندوسية وأصول اليوغا، وأنا لا أنصح أي أحد ما له شغل فيها إنه يلجأ إليها، لأنه كلها طلاسم سحرية وكلها استدعاءات الشياطين. ندرس ديننا بالأول، نتمكن منه لكي لا تقع الشبهات في راسنا. بعدين اللي مضطر إنه يدرس أو يقرأ في الكتب الهندوسية بما يسمى مقدسة عندهم، والتي هي كتب شيطانية، بيكون حذر بهذا الموضوع، لأنه أنا تعرضت لضغط كبير يعني من تأثيرات الشياطين، بس ما كنت بعرف الموضوع. ولأنه كنت مشغولة دكتور أنا خلال فترة الدراسة، ما عندي وقت أعطي فكري للشيطان، فكان بيجي في المنام. بس الحمد لله بفضل نعمة الإسلام علينا بنعرف كيف نتخلص منه، كيف نكون نحن أقوى. لكن كيف مأثر على حياتك في هذه الأيام؟ يعني إيه هو تأثيره النهاردة معاكي؟ بيحاول دايما يمنعني ويأخرني عن أنه أنشر الحقيقة عن هذه الممارسات.
بيعطل لي طريقي، أحيانا بيسلط علي ناس يكونوا عقبات في طريقي لحتى يمكن أنا مل وأتراجع وأنهي هذا الموضوع وأقول خلص ما بدي كمل فيه. لكن لا، أنا مستمرة، ورب العالمين أخبرني وأخبر كل مسلم إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. أنا ما راح أخلي عدوي يغلبني، أنا بدي أغلبه. في لحظة الانتقال عن وثنيات الشيطان، الكلام ده للناس اللي كانت بتمارس اليوجا أو المديتيشن أو الثيتا هيلينج أو الهوليستيك هيلينج أو قانون الجذب أو بالتخيل تنال ما تريد. الناس اللي كانت بتمارس تطبيقات الطاقة المختلفة وعزمت على التوبة لرب العالمين من كل هذه التطبيقات الشيطانية. فأنا نصيحتي بصراحة لازم نحافظ على سورة البقرة. سورة البقرة لا تستطيعها البطلة، والبطلة هم السحرة، وبخاصة في أول كم شهر بعد الإقلاع عن هذه التطبيقات لازم نقراها كل يوم عشان ربنا يحفظنا من أذى الشياطين في لحظات وفي أيام الإقلاع. كمان نحافظ على آية الكرسي بعد الفجر وبعد العصر وقبل النوم في أذكار الصباح والمساء وقبل النوم. وقبل ما أنام أجمع كفي وأنفث فيهما وأقرأ قل هو الله أحد والمعوذتين وأمسح بهما جسدي 3. ونحافظ كل يوم صباحا على قول لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير 100 مرة. الذكر ده إلى جانب إن هو بيعدل 10 رقاب وتكتب به 100 حسنة وتمحى به 100 سيئة، إلى جانب ذلك أنه يكون حرزا من الشيطان يوم كذلك حتى تمسي. فدي كلها تحصينات مهمة جدا جدا. ويا سلام لو كل يوم تصبحنا ب7 تمرات من عجوة المدينة أو أي تمر، لم يضرك سم ولا سحر ذلك اليوم. الوقاية من العلاج بالطاقة وتطبيقات العلاج بالطاقة هي بنفس قدر وطبيعة وطريقة الوقاية من السحر، كله سحر. فالعلاج بالطاقة وتطبيقات الطاقة المختلفة هو أحد أنواع السحر. الآن بعد هذه الرحلة الطويلة، ما رأيك في الجوروز؟ ما رأيك في معلمي الطاقة الهندوس؟ يلي لاحظته خلال تواجدي ومعاملتي مع طبعا عدد من الجوروز، لأنه أنا غيرت أكثر من مدرسة وأيضا زرت أكثر من معبد من معابدهم، هم ناس بقدر أقول عنهم كذابين، بيلعبوا على المشاعر تحت مسمى المحبة والإنسانية والأمور الطيبة والأخلاق الحميدة. وأنا ما بنكر نهائياً أنه أنا استفدت من بعض الأشياء خصوصاً في مجال الصحة. كنا ندرس أشياء صحيحة وحقيقية ومرتبطة بالجسد الحقيقي، وكنا ندرس أيضاً أشياء وأمراض مرتبطة بالجسد الوهمي أو الخيالي اللي هم بيؤمنوا فيه. لكن بقول إنه أنا ممكن كنت أحصل على هذه العلوم الحقيقية اللي بتتبع نظام الصحة الحقيقي الجسدي المادي من مكان آخر لا ينتمي لديانة أخرى. على فكرة أنا فعلا بلاحظ عندهم نوع من الكبر والاستعلاء الغريب. لكن النهاردة أستاذة هوليستيك، إيه هي نصيحتك للناس اللي لسه بتمارس اليوجا والفانج شوي والتأمل وكل هذه التطبيقات، الناس اللي لسه عايشة في جو هذه الخرافات؟ ما هي النصيحة بتاع حضرتك لهم؟ نصيحتي لهم إنه راجعوا وتأكدوا من أصل كل كلمة أنتم بتنطقوها ومرجعية كل ممارسة أنتم بتروجوا لها وسوقت إلينا بطريقة غلط. أنا بقول لهم كلهم، أنا يوما ما كنت مكانكم وكنت دافع عن اليوغا وكنت روج لهذه الممارسات الوثنية بجهل، بس اليوم نحن وصلت لنا الحقيقة وعرفنا أنه هذه ممارسات تتبع ديانة أخرى ليست من ديننا. نحن نهينا أن نقترب منها أساسا هذه الأماكن. الرسول عليه الصلاة والسلام قال لنا من تشبه بقوم فهو منهم وخالفوا المشركين. لو أنتم حابين الحركات الجسدية مثلا وتمارين الاستطالة ما في مشكلة، هذا الشيء جيد بعد ممارسة الرياضة. يلي بيحب يعمل فنون قتالية اعملوا،
وقووا أجسادكم كما أمرنا الرسول عليه الصلاة والسلام. المسلم القوي خير من المسلم الضعيف، لكن لا نؤمن بهذه الطاقة التي هي آلهة شيطان عند ديانة أخرى وعلم زائف ليس له أساس حقيقي في العلم. وقووا أجسادكم، وهيك بنكون خالفنا المشركين واتبعنا سنة نبينا عليه الصلاة والسلام. إذا نحن المفروض نتبع نبينا، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. نهانا عن تشبه بديانة أخرى واتباعها، نقف عند هذا ونقول آمين، سمعنا وأطعنا يا رسول الله. طيب، نصيحة من حضرتك لأولياء الأمور في هذا الزمن. من فترة كنت عم طالب إنه يكون هناك هيئة معنية بتوجيه الأهالي، لأن الأهالي ما بيعرفوا بحقيقة هذه الأمور ولا يعلمون أن الكرتون مليء بالوثنيات. فيجب أن يكون برامج لتوجيه الأهالي بحقيقة ما يتم نشره وعرضه لأولادهم. فأنا نصيحتي لهم أنه انتبهوا لكل كلمة بتستخدموها حتى أنتوا في البيت مع أولادكم. اليوم بنلاقي الأهل أو الأم بتقول لابنها مثلا رتب غرفتك مشان الطاقة الإيجابية تكون أعلى في الغرفة. هي لا تعلم أنه باللا شعور زرعت وثنية في عقل ابنها وحولت مفهوم الرحماني والطيب والشيء الجيد لمسمى وثني، هي باللا شعور من غير قصد، وحولت الشيء الشيطاني والخبيث إلى طاقة سلبية أيضا من غير قصد. هذا ابنها رح يكبر بعد شوي، رح يدور على الشيطان ليتخذه عدو، ما رح يلاقيه، رح يلاقي طاقة سلبية، فحيقول هذا القرآن مو مزبوط إلى الإلحاد مباشرة. فانتبهوا لأولادكم. لما بدنا يكون عندنا يعني مسؤولية مع الأطفال ننتبه على الأقل على الكلمات المستخدمة وشو بيشوفوا أيضا من الكرتون ومن الإنمي. وفي شغلة كتير مهمة المفروض ننبه الأهل عليها، علموهم حقيقة هذه الأشياء، لا تتركوهم فقط ممنوع تشوف هذا شيء غير جيد، لا، فهموهم العدو، فهموا أنه هذا عدونا، شوفوه، ما تنقطعوا عن الحياة العصرية، لأنه صعب كتير دكتور اليوم أنا الطفل ينفصل عن الكرتون المنتشر بين أصحابه. خليه يشوفه، بس خليه بذات الوقت يفهم إنه هذا كرتون وثني إحنا ما لنا علاقة فيه ولا نتبعه بأي طريقة كانت. وهي الشيء لاحظته عند المسلمين يلي موجودين في الغرب، يعني بتلاقيهم مثلا الطفل بيكبر وما بياكل لحم خنزير رغم إنه لحم الخنزير مثلا موجود في كل مكان، لأنه الأهل نبهوه علموه، بيروح المدرسة هو طفل عمره 5 سنين بيعرف إنه هو ما بياكل لحم الخنزير، لأنه هي تربية وضعت في راس الطفل. وغيره نفس الشيء، والكرتون والوثنيات كمان نفس الشيء. يعني إيه كرتون وثني؟ بصراحة لم تحضرني، يعني إيه معنى هذا الكلام؟ الكرتون الوثني اللي هو بيتم من خلاله نشر التعاليم الوثنية عن مفهوم الطاقة الباطنية، عن مفهوم السجود لغير الله، أيضا يتم نشر هذا الموضوع وتعظيم التماثيل، فهذا شيء وثني. طيب، عاوزين في الأخير نصيحة لنا جميعا. أنصح نفسي والجميع أن نتبع هدي نبينا عليه الصلاة والسلام. ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. نقطة، انتهى الموضوع، ما في كلام بعد هيك. نشكر حضرتك أستاذة هوليستيك على قبول هذه الاستضافة، نفع الله بعلمك ونفع الله بهذا اللقاء، أمين. وفي الأخير هذه كانت صيحة نذير لعلها تلقى آذانا صاغية، ونرجو أن يأتي اليوم الذي يتم فيه تجريم هذه الممارسات على الأقل باعتبارها دجل واحتيال طبي. المجلس الوطني للاحتيال الطبي في أمريكا بيصنف العلاج بالطاقة كأحد أنواع الاحتيال. نشكر لكم حسن الاستماع، لا تنسونا من صالح الدعاء. نلتقي على خير إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين.
وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون